طبعا كتير مننا كان بيلعب شكل التراي زي ما انا بلعب دلوقتي، واول ما بينزل بيروح يلعب شكل تاني وبيسمي ده سوبر ست على امل ان ده يديله تنشن اعلى ويحمل على العضله اكتر. طب سيبك من النقطه دي، انا عايز اكلمك في النقطه الاولى ان ده اصلا بالسوبر ست. طب ليه؟ لانك دخلت تمرين التراي وفي نفس الوقت معاها تمرين التراي. دي حاجه اسمها كومباوند ست. كومباوند ست ده اللي بيبقى على نفس العضله، وده عندنا اسلوب تمرين متغير اقدر احطه في اي تمرين وفي اي شكل لاني باخد على نفس العضله. لكن السوبر ست نظام مش متغير، هو نظام ثابت وهشرحه لك في فيديو بالتفصيل، بس خلينا في الكومباوند ست. وللاسف ده مش احسن حاجه للاستهداف العضلي او لو هدفك الهايبرتروفي. طب ليه؟ لان أنا لو كنت دخلت اول شكل واتمرنته برجوله وحطيت فيه وزن محترم وقربت فيه من الفشل العضلي، حرفيا مش هقدر المس الجهاز التاني حتى لو بشيل اخفف وزن. فلو انت بتعمل الكومباوند ست يبقى الشكل الاول اللي انت بتلعبه ما بتدروش حقه 100%.